الوصفة تاع اليوم اكثر من رائعة، ما نقدرش نوصف لكم البنه تاعها. تعيشوا جربوها، مانيش حابتكم تراطيو هذه البنه، على بالكم واحد البنه. المهم جربوها وشوفوا. نخليكم على المقادير اللي بزاف ساهلين. جبت نص صدر تاع الدجاج، هذا مكان قطعته شرائح، درت له شوية تاع la moutarde، شوية توابل الدجاج، شوية تاع الكوري، ديروا التوابل راكم حابينهم، زدت رشه فلفل كحل والملح، ما تنساوش الملح، ودرت الثوم. خلطتهم مليح مليح، ومن بعد direct رحت نقليهم في شوية زبدة وزيت. هنا درت شوية زيت باش ما تتحركش الزبدة، ونقليهم على نار تكون شوية فوق المتوسطة باش هذا الدجاج ما يطلقش العصاره تاعو، ما يجيش ناشف. وانا نفضل هذه الطريقة، نماريني الدجاج و direct نقليوه شرائح، ومن بعد باش نقطعو تبان لي ابن وتجي يعني الدجاج طري ما يجيش يابس. نروح ندير la purée. درت كمية تاع الماء، درت فيها البطاطا الكمية راني حابتها، درت ورقة رند وفص ثوم يمد بنه هايلة، ودرت الملح. الماء ما تكثروش في la purée، دائما ديروا يعني شوية. غليتها ومن بعد ما طابت درت لها morceau تاع الزبدة وندير الحليب. لازم la purée تاعكم يكون القوام تاعها liquide شوية، ما ديروهاش يابسة تجيكم ناشفة، لازم تكون بهذا القوام، فهمتوا؟ هنا déjà الدجاج هذاك راهو تقلا، la purée راهي واجدة، يعني في رمشتين وجدوا. درت في نفس المقله درت مغرفه كبيرة زبدة ومغرفه فرينه. على بالكم واحد البيشاميل شحال جات بنينه، ما تقدروش تصوروا، تقول فرماج. قليت مليح هذيك الزبدة وما تخليوهاش تحرق، قليوها برك. ومن بعد درت كاس تاع الحليب ونبقى نخلط فيه. هنا كنت طفيت الغاز باش ما تعقدليش بزاف، مانيش حبتها بزاف عقده. هنا درت شوية fromage slice اختياري، تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش، شي واحد يبنت بنه هايلة. وشوفوا البيشاميل راهي على بالكم ذقتها، جات بزاف بنينه، شربت هذيك البنه تاع الدجاج كامل. هنايا نجي لل moule اللي حندخلوه ال four، درت فيه هذيك la purée وشوفوا قوامها كيف راه ماشي يابسة. وجبت هذاك الدجاج اللي كنت قليته قبيل، قطعته شرائح بهذا الشكل ونديرو فوق هذيك la purée. وتقدروا ديروا في بلاصة الدجاج ال viande hachée، يعني كيما تحبوا. وشوفوا البيشاميل اذا لاحظتوا فيها كاش حبيبات ولا فيها، انا شفت فيها هذوك الطروفه تاع الثوم وليت صفيتها باش يجي القوام تاعها lisse ورطب كيما راكم تشوفوا، يعني طريقه هايلة. جبت هذاك ال moule فرغت فوقو البيشاميل سي، وما تنساو حتى بلاصة. وتقدروا هنايا ديروا ال fromage râpé، انا اكتفيت غير بالبيشاميل، déjà راهي بزاف بنينه. وشوفوا في الطياب تشعلوا لها غير من الفوق، راهي la purée من تحت طايبه، كون تشعلوا لها من تحت ومن الفوق راح تنشف. شعلت لها غير من الفوق، مع تحمرت لي شوية ديك البيشاميل وتولهوا منها ثم تتحرق، نحيتها درت لها رشه تاع الدبشه. وهنايا كي ذقتها فاجئني المذاق تاعها، واحد البنه لبالكم شحال عجبتني بزاف هايلة. جربوها ورجعوا لي بالخبر. بسلامه.